انا بنكمل داكشي. السلام عليكم خوتنا خواتاتنا المغاربة والجزائريين فيما كنتو، سواء داخل او خارج ارض الوطن. كما كتشوفوا هذا هو عشاءنا البسيط اليوم، بطاطا مقلية وشوية ديال الشلاضه، البصله، مطيشه والخيار. هذا ما كان. كنشكروا الناس اللي كيدعمونا في القناة بالدعم ديالهم والاشتراك ديالهم. زيدوا من الاشتراكات ديالكم والمشاهدات ديالكم. وبالنسبة لواحد السيدة اللي دارت تعليق، اختي واش القناه طيرتوها ومازال تابعينا؟ طيرتوا القناه، مشات غير بداك الحسد والسم ديالكم وباقي مازال. هذا راه ما ضفرتوا عليك اختي، داكشي اللي صيفطت ليا السيدة الله يجازيها بالخير، غير نفس السيدة راني جبت به الماكره ما بقى والو، الله يسهل عليها في هاد العواشر. راني جبت به الماكلة وما كفانيش الماكله، هي بعدا عاونتني بصدر رحب، ماشي كيفك انت اللي ديري التعاليق الخاويه. انا مريضه مريضه ما لقيتش باش تداوي، كنموت يعني كنموت، ما عندي حتى شي حل اخر. حنا كل ما صيفط لينا هذيك السيدة نمشي كاع نطلب شحال بيصور 20 درهم، واش نعطيها في المركوب ولا نجيب بها الخبز ولا ندير بها بالضبط؟ فيقوا واحد شوية، راه الدنيا ما دايما الحد، الدنيا ما دايما الحد. هذاك الحسد وهذاك السم بسببكم طارت القناة ومازال تابعانا لهاد القناة هذه. ما عندك ما تسوق، راه الرزق عند ربي سبحانه وتعالى، طيرتوها كاع مشات، والرزق الحمد لله ضامنوا ربي سبحانه وتعالى. مبروك عواشر المغاربة والجزائريين فيما كانوا، سواء داخل او خارج ارض الوطن. الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والهنا. باش ما تمنيتو تدعيو معنا الاخوان، واللي ولا قدرتو تعاونوا مع اختكم يعني بداكشي اللي قدرتو عليه، الله يجازيكم بخير. هادشي اللي نقدر نقول وتشاركوا معكم الحاجة كما هي، وهذا ما كان. جلس اولدي، جلس اجلس اجلس.